شايفين مرات من تجي للنادي بس تسوي حركة حركتين تلقى روحك عندك pump كلش عالي، ضخم، تحس روحك ضخم كلش. ومرات تجي للنادي تسوي حركه، تمرين، تسوي حماء، pump ماكو ابد نهائيا، يوم ماكو ويوم ماكو. زين، ترجع للبيت عضلاتك منفوخه، ترتاح، تفش. شنو سببها؟ سببها ماكو range ثابت للسعرات الحراريه. لنفرض مثال، يوم تاخذ 3000، ثاني يوم 2600، ثالث يوم 3000 وشويه، رابع يوم بس 2000. هاي سببها السعرات الحرارية اذا مو منتظمة تصير هاي الحالة وياك، اذا كنت بالبيت او اذا كنت بالنادي ما يصير عندك pump. ليش؟ لانه العناصر الغذائية هي اللي تمدك بالطاقة اثناء التمرين، وخصوصا الكربوهيدرات، الغذاء الملكي للعضله. اذا ما ثبت ال range حتى جسمك يفتهم انت ايش قد تنطيه وينطيك اللي انت تريده من ناحية ال pump، ما راح توصل لهاي المرحلة يوميا. يوم تجي فاش، يوم تجي تحس روحك ضخم. ثبت حتى توصل الى مراحل كلش حلوه. ودائما انا اقول لك صحصح وياي وافيدك.